السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتي حسان وقناة فتي حسان. كالعادة وكالمعتاد، ليلة سعيدة للإخوان الذين لازالوا ينتظرون مشاهدة الفيديو على قناة فتي حسان، ويصبح على خير كل زميل خلد للنوم. قبل ما نبداو الكورسة ديالنا إن شاء الله والتحليل، كنشكر كاع الاخوان اللي كيدعمونا ويشجعونا ويشجعوا القناه ديالنا، سواء اخواننا المغاربه داخل وخارج ارض الوطن او لي باريور دي موند كي انكوراج نوتر شين. اخواني، كيف ما شفتوا الكورسه ديال اليوم كيفاش كانت، يعني التحليل كان في محله، لي برونوستيك كانوا في محلهم، وهما هادوك. خرج لنا الرقم 16 من الجنب، ما يعطى الله هو هذا، لان ما كانش غير حنايا اللي تصيدنا فيه، راه تصيد فيه تقريبا النص ديال العالم. على اي، غادي ندوزو الكورسه ديالنا ان شاء الله اللي كتهمنا، واللي هي في نفس التيران، نفس المسافه ونفس لاكورد، يعني شونتيلي 1500 كورد ادروات. الفرق اللي كاين هو فلي شوفو، هادو كاملين عندهم 4 سنين، كاملين دي بوله وبوليش، باقيين صغار باقيين حمق. كاين فيهم اللي عنده ليكسبيريونس، كاين اللي ليكسبيريونس ديالو قليله، كاين اللي بدا حتى 2019، كاين اللي بدا قبل. بون، قبل ما ندخلو في التحليل ديالنا غادي نقول لكم هاد الكورسه هادي راها صعب من ديال البارح، ومعقده على ديال البارح. الا كان البارح فيها غير 16 اللي كان مفاجاه، ديال غدا ربما غيكون فيها 16 اللي مفاجاه. ولهذا كنقول للاخوان ما يغامروش فيها بزاف، ما يلعبوش فيها بزاف، لي بنادم يفيزي على واحد جوج ديال العواده ويروح معاهم واحد 3 ديال الطواكر، او يفيزي على عود واحد ويروح معاه 4 ديال الطواكر، وما يلعبش بزاف، لان كورسه ماشي ديال الله الله، كورسه خايبه ومفتوحه على جميع الابواب. احنا حللناها، قريناها، كما كنقولوا فتشناها مزيان، مي ما عطاتناش راس الخيط، لان كاينين دي فافوري اللي غيقدروا يكونوا دي فو فافوري. ولهذا كنكرر اخوان ما يغامروش فيها بزاف. دونك ندوزو للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 2. هذا عود عنده 4 سنين، لو نيميرو 2 مال دو 4 2 سير 5 سير لو صابل، عنده جوج الكورسات على 5 في الصاب في الرملة، عنده اون بون كورد نيميرو 4. هاد العود هذا ميور سير لو مايل، يعني 1200 1300، عنده اون بون فالور 41 ونص، يعني كيستحقها وكيتحملها. فايت كانا بها بهاد 41 ونص، عنده
لو بوا اللي عنده زايد شي شويه بالنسبه للجوك. دونك هذا يقدر يكون في المفاجآت وربما يخلق شي مفاجأة. دونك غادي يكون في لي سيربريز ما يكونش في لا سيليكسيون. غادي ندوزو لعود اخر اللي هو الرقم 3 لو نيميرو 3. هذا بغى كما كنقولو حنا هونغر دو كاترون، عنده ان موين في الرملة ديال 50%، يعني 2/4. عنده ان بون كورد حتى هو اللي هي الرقم 7، بحالو بحال دو حتى هو ميور في الميل 2200 2300 باردون 1200 1300 1000 يعني واعر في الميل. مرة وحدة دار 1500 في الرملة، جا التاسع 9. ديك الساعة كانت باقا عندو يلاه عامين 2 يعني كان باقي حمق. المهم هاد الطروادة ما تنسوش بانه سي ان بونطال، كنعرفو بونطال بالنسبة لهاد لي كورس. دونك اتونسيون بور لي بلاص غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ندوزو اخواني اخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، نعود اخر النوتر كونكيرون منافس اخر اللي هو الرقم 4. هذا هونغر عنده 4 سنين، هونغر دو كاترون، 4/5 في الوصابل، يعني مخير بالنسبة للوصابل، مخير 4/5. 4 د الكورسات دخل وحدة ما دخلش. عنده المشكل ديالو هو عنده كوردة خايبة بالنسبة لي ستال ديال لافواتير. هو المشكل اللي عنده الرقم 15. بالنسبة لافالور ديالو هونديكاب، عنده اون بون فالور هونديكاب اللي كيستحقها. عنده المهم رغم هاد الرقم 15 بالنسبة لابتيتيد اللي عنده للصابل مع لو بون جوكي اللي راكب عليه اللي هو بودو، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بارمي، نتمناو انه يكون بارمي لي 5. علاش لا؟ لان الا عرف يخرج من هاد البياج ديال هاد لو نيميرو هذا، راه اوتوماتيكمون غادي يكون في لاريفي، وكنعرفو الجوك ديالو ستانجيني. بودو راه عفريت، وهو اللي كان راكب على الطروانيت اليوم وضرب الراس. غادي ننتقلوا اخواني اخواتي للنوتر شوفال اللي هو الرقم 6 نيميرو 6. حتى هو هونغر عنده 4 سنين، ميور في لوصابل، اكسيلون في لوصابل، 6/6. دار 6 د الكورسات في الصابل، ضربهم ب6 بهم، مرة بلاصي مرة كيغاني. من هاد 6/6 دار 4/4 في شونتيني، يعني 4 د الكورسات دارهم في شونتيني في هاد التيران اللي كيهمنا، ضربهم ب4. لو بيمول اللي عنده هو انه غدا عنده لو بروميي كينتي ديالو و لو غران هونديكاب، ان غران اي او ميم طون ان كينتي. عنده اون بون كورد، يعني في دون لي ستال
ديال الديبار عندو الرقم 5، عندو 2 كيلو ديال لو بوا زايدة في الجوك، مي سي با غراف يعني ماشي مشكل. دونك هاد السيس هذا غادي نديرو فيه الثقة، و غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص. عفوا. غادي ندوزو خوتي للرقم 7. هذا الرقم 7 عودة فمال جومون عندها 4 سنين، حتى هي ميور فلوس صابل 4/5. عندها واحد في واحد على واحد في الشونتيلي، يعني دارت كورسة وحدة في شونتيلي جابتها، ولكن كانت في 1600 ماشي في 1500. دارت تروازيام، عندها اون بون فالور، عندها ان بون نيميرو دو كورد لي هو نيميرو 2، عندها ان بون بوا دو جوك طري ريغوليير. دونك اوتوماتيكمون il vise لا كان، يعني كتقلب على لا كان هاد العودة هادي. دونك غادي نعطيوها الثقة ديالنا، وغادي نحطوها في مرتبة مزيانة في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انها تجي في لو جيم لي غانيون او لو جيم لي بلاسي. غادي ننتقلو خوتي النوتر شوفال اللي هو الرقم 8. هذا مال عود فحل، عنده 4 سنين، مال دو 4 دار 8 ديال الكورسات في الرملة، ضرب منهم 5. في شونتيلي مي في نفس التيران، مي دار 1200 و 1300 و 1600. 1500 معمرو دارها في شونتيلي، حتى هو عندو اون بون فالور، يعني كيستحقها وكيتحملها على حساب لا ريغولاريتي ديالو، على حساب اللي هي 37. حتى هو عندو ان بون بوا دو جوك، يعني البوا ديال الجوك ديالو مزيان، كيتحمل هاد الثقل هذا. عندو اون بون، عندو ان بون نيميرو دو كورد خارج من بلاصتو، عندو رقم 8. عندو ان بون جوك. دونك on va rien à lui reprocher، يعني ما لنا ما نقولو فيه قاع، يعني ما عندوش شي، هاد التحليل ديالو ما عندوش شي بوان فيبل اللي غادي تخلعنا منه. دونك غادي اوتوماتيكمون غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص بارمي لي 5 ان شاء الله، ونتمناو. غادي ندوزو لانوتر شوفال، النوتر كونكيرون مي غادات كونكيرونت. هادي عودة الرقم 9 لو نيميرو 9، سيت اون جيمون عندها 4 سنين، دارت 4/7 في الرملة، 7 د الكورسات جرات في الرملة، ضربات منهم 4. في شونتيلي جات 6. في هاد الباركور هذا اللي كيهمنا 1500 كان في هاد الكورسة هادي اللي دخلت فيها 6، كانت في لو 2/3/19، 2 شهر 3 2019، يعني في نفس الشهر من السنة الماضية. وكانت هاد الكورسة هادي هي الكورسة الثانية في المسيرة ديالها، يعني كانت الكورسة الثانية في البدايات ديالها.
لو سول بيمول تا هي اللي عندها هو داك الرقم 14 في لاكورد، في ليستال عندها الرقم 14. مي اتونسيون، راه إلا ديباسات هاد لاكورد هادي وخرجت بارمي لي شوفو دو تيت أو التحقت بهم يعني في واحد الوقت وجيز، تقدر تخلق شي مفاجأة كبيرة وتكون في لاريفي، وتقدر إلا سعفها الحظ تهرس التيرسي. دونك اللي قلبو قاصح والكبيدة ديالو قاصحة وبغا يغامر وبغا يقلب على الفلوس، يدخلها لاباس، بوركوا با. واللي كيخاف بحالي قلبو هشيش يديرها من مور الاكس. من باب النكتة خوتي، راه كنضحكو الله يحفظكم، ماشي كلشي جيد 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 حتى نوليو جدود، فهمتي؟ شوية ديال الضحك، شوية باش بنادم يفاجئ على راسو ويفاجئ على الإخوان، لأن الضحك راه نعمة عطانا الله سبحانه وتعالى باش كنفاجئو بها على نفسنا، وكنهرسو بها الستريس والروتين ديال الحياة. بنادم ولا ما ضحكش راه يتفرقع. بون غادي ننتقلو النوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو الرقم 10. لو نيميرو 10 هادي تا هي ستين فومال، عندها 4 سنين، كلهم عندهم 4 سنين. هاد العشرة هادي سبيسياليست ديال لو صابل، دارت 6 ديال الكورسات في حياتها، كلهم دارتهم في لو صابل، ضربت منهم 4 1500 و 1600. عودة من نهار بدات المسيرة ديالها، بداتها في الرملة، هي باقا في الرملة وغدا الرملة، ونتمناو انها كما كنقولوا ما تسففناش الرملة، غدا تكون في لاريفي ان شاء الله. ديجا ربحت بهاد لافالور اللي غادا بها ديال 36.5. المشكل اللي عندها هي ما عمرها دارت شونتيلي، المسيرة ديالها بداتها معطلة كما قلنا. لا بروميير كورس في الحياة ديالها في المسيرة ديالها بداتها لو 24/4/19، يعني باقي ما كملاتش عام باش دخلت للسباقات. المشكل هو نيميرو د لاكورد، لا رديتو البال كاع الخيل اللي زوينين وواعرين خداو دي موفيز كورد. هي عندها الرقم 13 سير ليستال، مي راكب عليها ان بون جوك اللي هو غايون. اتونسيون، رغم انها عندها الرقم 13 غيكون هذا لو بروميي كينتي ديالها، ولكن راكب عليها غايون، يعني الا التحقات حتى هي بلي شوفو دو تيت في واحد الوقت اللي هو مزيان، تقدر تكري لا سيربريز وتكون بارمي لي طروا ان شاء الله الا بغى الله. وكيما كيقول الصديق ديالي بلال تير بوم والله اعلم، مي نتمناو انها تكون بارمي لي 5 الا بغى الله. غادي ننتقلوا اخواني للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11، حتى هي عوده عندها 4 سنين، سبيسياليست حتى هي ديال لو صابل، سبيسياليست، دارت 4 الكورسات في الرمله، ضربتهم ب4. من هاد الربعة هادو دارت 2 في شونتيلي 1600 متر، يعني راه ضربهم. حتى هي بدات لا كارير ديالها معطله،
بدات في 31/1/2019. الكورسة الأولى ديالها دارتها في 31/1/2019. من بعد وقفات، دارت غير ديك الكورسة هذيك ووقفات، تقريبا وقفات 11 شهر حتى ل 14/12/2019. قربت تخرج السنة ديال 2019، رجعات دارت روبريز ديال لي كورس ديال الجري. ومن مور هادوك البداية اللي بدات يعني من 14/12/19 بدات مزيان، رغم داك تقريبا 11 شهر اللي وقفات وكانت يلاه بادية حياتها، وهذا رجعت مزيانة. عندها الرقم 1 في ليستال، سي ان بون نيميرو بالنسبة لشونتيلي. عندها ان بون بوا ديال الجوك، وراكب عليه ان بون جوك اللي هو سوميو، هو اللي على لاصيل ديالها. قلنا عندها لو بروميي كينتي، غادي نثيقو في سوميو لان ما جاناش في الكينتي ديال اليوم، يقدر يجي في الكينتي ديال غدا ويدخل هاد 11 هادي ويستق هاد النيميرو معاود من الكينتي ديال اليوم، علاش لا؟ اذا غادا تكون في لا سيليكسيون. غادي ننتقلو خوتي للنوتر كونكيرون، منافس اخر اللي هو الرقم 12 لو نيميرو 12. هذا ستان هونغر دو 4 5 sur 6 sur لو سابل، دار 6 د الكورسات في الرملة، ضرب منهم 5. دار شونتيلي في 1900، ديما كيتبلاصا في هاد المسافة هادي ديال 1900. عندو ان بون نيميرو في ديال ليستال، في ليستال نيميرو 3. جا اون با دو طابلو، اتونسيون هاد العود يقدر يكري لا سوربريز، يدير شي مفاجأة. دونك الاخوان اللي شاكين فيه وعندهم دي باز زوينين يلوحوه من مور الاكس. ونعاود نقولوا الاخوان اللي عندهم الكبيده قاصحه، علاش لا يدخل لداخل. دونك سي طافو دو ديسيدي، كيبقى الاختيار ديالكم. حنا كنقولوا لكم شنو كاين، ومن بعد كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 13. هذا مال عود جينيتور فحل، عنده 4 سنين، 4 لو نيميرو 13. عنده مال دو 4، دار 10 ديال الكورسات في الرملة، ضرب منهم 9، سيتادير 9 sur 10 sur لو سابل. واعر في 1800 متر. أغلبية هاد الكورسات اللي قلنا أغلبية ديالهم ضربهم في 1800. مرة وحدة دار 1500، جا فيها 4 ريال. عنده اون بون كورد اللي هي الرقم 6، جا اون باطو طابلو حتى هو، يعني عنده ان بتي بوان. عنده لو بروميي كينتي. مالغري هادشي اللي قلنا، اتونسيون على هاد العود هذا، يقدر يكري لا سيربريز ويكون في لا سيليكسيون بارمي لي 5. غادي يبقى لنا لو نيميرو 14. هاد العود هذا عود زوين واعر، عنده لابتيتيد لو صابل. انا ما درتوش في التحليل ديالي، مي غادي نهضر لكم عليه شويه. انا وقفت في التحليل حديلو 13 رقم 13، مي 14 غادي نهضروا عليه شويه. انا قلت لكم عنده لابتيتيد لو صابل، عود واعر ريغوليي.
اون باطو طابلو حتى هو. الى تيري ان موفي نيميرو تا هو في ليسطال. هادشي علاش انايا ما المهم واخا ما دخلتوش انايا في هذا، انا كنحلو لان نحلوه دابا حنا كنهضرو عليه ماشي مشكل. المشكل اللي عنده هو تا هو عنده ان موفي نيميرو في ليسطال. وإلا يعني هاد العود هذا هو عود واعر، إلا تحدى هاد الإعاقة ديال هاد لاكورد هادي اللي عنده خايبة، يقدر يدير يكري اون بون اولا طري بون سيربريز ويفاجئ الجميع. دونك هادشي علاش قلت لكم اخوتي راه الكورسة خايبة مفتوحة على جميع الابواب، و... و... وفيها كاع الاحتمالات. يعني موالفين كنديرو التحليل في ورقة بحال هكا اولا في ورقة ونص من هاد الجهة هادي. صدقنا اليوم في كتر لان الكورسة شوية خايبة. هادي كورسة ديال الكاستيط، الاخوان اللي كيعرفوا لعبوا الكاستيط هادي بحال الكاستيط هادي. هاد الكورسة هادي صعيبة شي شوية والله معقدة. وما غاديش نكذب عليكم وغنقول لكم واحد القضية انا دايرها في البال ديالي. غدا ان شاء الله انا ما غادي نلعبش، ما غنعطيهم حتى ريال سنتيم ما غيديوش ان شاء الله. هاد الكورسة ما عجبانيش، ما دخلتش ليا راسي، ما نكذبش عليكم. انا غير باش من يعني تبقاو تسناو وتقولوا فتحي حسن ما دارش لنا الفيديو ولا شي حاجه. والله انا على ودكم درت هاد الفيديو هذا ووصلت لكم كما كنقولوا بكل صدق وامانه، وصلت لكم الخبزه. نتوما دابا نتوما كتشوفوا التحليل هو كامل عندكم. انا كنقول لكم انا كنهضر على راسي، انا غدا ما غادي نعطيهم حتى سنتيم، ما غاديش نلعب. انما الكورسه ما عجبتنيش وما دخلتش ليا راسي نهائيا. ولا خديت شي نهار ديال الراحه ماشي عيب. انا غدا راحه ان شاء الله، ما غاديش نلعب، ما غنعطيهم حتى سنتيم. ولكن هذا ما يمنعش، انا ما كنقولش لكم نتوما ما تلعبوش. يعني الاخوان يحاولوا ما امكن يستافدوا شويه من هذا التحليل هذا، ويختصروا في اللعب ديالهم، ياخذوا شي حاجه منه، واللي عنده عاوتاني شي حاجه ديالو يزيدها. المهم بنادم ما يغامرش والسلام. هادشي اللي كاين. دونك اخواني غادي نمشيو دابا نعطيوكم دوك لي كاتر نيميرو ديالنا. بسم الله. بالنسبه لليوم لي كاتر نيميرو ديالنا جات منهم الكنز والطروة. البارحة عاوتاني عطاونا الكاطورز والكات، اليوم عطاونا الكنز والطروة. غدا ان شاء الله عاطينا الست والكاطورز والأونز والسيس. 7 14 11 6 7 14 11 و6. بالنسبة لا سيليكسيون ديالنا غادا تكون كالآتي: 7 6 10 8 3 11. قلت لكم راه الكورسة شوية دونك 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك 7 6 10 8 3 11 4 12. بالنسبة لي سيربريز هي 9 والجوج. أعيد: 7 6 10 8 3 11 4 12. pour la surprise 9 و2. أعيد: 7 6 10 8 3 11 4 12. والمفاجأة هي 9 و2. دونك إخواني بالنسبة للمشاركين ديالنا في القناة كنقول لهم
شكرا بزاف خوتي على الدعم ديالكم وعلى المساندة ديالكم، ولي لايك الله يحفظكم، لي لايك الله يجازيكم بخير. بنادم ما يعقلش يحرك الصبيع ديالو ويبرك على ديك لايك، واللي اول مره كيشوف القناه ديال فتيحه ساني يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. والاخوان ديالنا يديروا لا ديفيزيون للقناه لي زامي ديالهم اللي هما كنتمناو بدورهم انهم حتى هما يتابوناو معنا، مرحبا بهم، ويديروا لا ديفيزيون ديال عاوتاني الاخوان ديالهم. القناه راه ديالكم ماشي ديالنا، حنا غير كنديو رساله، وكنتمناو اننا نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا خفافين دائما، خفافين الظل على كما كنقولوا على الذوق ديالكم ولا. ولي لايك اخوتي، ودعواتكم كالعاده للفاتح حسن، والله يجيب التيسير والله يجيب الرزق والله يجيبها سمينه، وتصبحون على خير. وإلا كانت شي حاجه ان شاء الله بالنسبه لغدا، شي سيربريز ولا شي ديرنيير مينيت، راه نقدروا نديروا شي فيديو. وإلى اللقاء إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.